ايه الافكتات اللي طلعت دي يا حاج؟ كده. يا مساء الخيرات والنعيم عليكم جميعا. بصوا بقى النهارده، انا مش عارف الاول صوتي واضح ولا لا. احنا المصيف بقى والناس اللي حوالينا مشغلين اغاني ورايقين والكلام كده، فالصوت لو واضح بس سريعا كده اكتبوا 1111 يبقى الصوت واضح وسامعين. حلو كده. الحلقه النهارده او اللايف النهارده هيكون دسم شويه وهيكون تقيل شويه. اهلا بكل الناس الرائعين. فاذا لقيت نفسك الصوت او المعلومات حاسس انك محتاج تسمعها مرة او اتنين او تلاتة، ان شاء الله انا هسيفه وهنزله على اليوتيوب ممكن خلال الثلاث ايام الجايين، بس لما ارجع القاهرة تكون الشبكة هناك اسرع من هنا عشان احنا شبكة حلوة. ده رقم واحد. رقم اتنين، جهز ورقة وقلم علشان هكرر المعلومات دسمة وتقيلة ومحتاجة شوية مخمخة. عنوان اللايف النهاردة انا قررت اسميه، حاضر ان شاء الله هحفظ اللايف بعد ما نخلص. قررت اسميه الاستحقاق ووهم الاستحقاق والتدمير الذاتي. هشرحهم الثلاث مصطلحات بسرعة وبعد كده هنبدأ نعمق اكتر. الاستحقاق معناها ان واحد بجد بيعمل حاجات وهو عايش الاستحقاق الحقيقي، وبالتالي بيحصل على رغباته بصورة سلسة يسيرة، ويحس ان في فلو كده او سريان جميل مريح بيخليه يحقق كل اللي هو عايزه. انا نسيت اقول لكم كل سنة وانتم طيبين، كل عام انتم دايما بألف خير بمناسبة العيد والناس اللي عندهم بقى اعياد ميلاد. ربنا يجعل ايامكم ايام سعيدة. اللي ممكن يكتب نوت يكتب نوت، المهم اكتب بس دون يعني المعلومات اللي هتكون بتسمعها. يعني ورقة نوت هنا مش فارقة دلوقتي، انا عايزك بس تبقى لو هتكتب رؤوس اقلام تكون بتفكرك بالمعلومات. ده الاستحقاق. خلاص، ان انسان بجد عايش الاستحقاق الحقيقي وبالتالي بيحصل على رغباته بيسر وسهولة. وهم الاستحقاق هو حد، وانا هقول لكم ليه حصل الكلام ده، بيكون بيعمل حاجات ملهاش علاقة بالاستحقاق ولكنه سمع ان دي بتعلي الاستحقاق. الخطورة بقى انه بيكون عايش في ضغوط او عايش في معاناة، حاسس ان كل حاجة لازم يكون متحكم فيها ومسيطر عليها بتفاصيلها وطرق عمايلها، فتلاقيه بيعاني وعنده ستريس وما بيحققش اللي هو عايزه. وبيكون في التوقيت ده بيفتح المجال للحاجات اللي بتعرقل بقى، اما الافكار السلبيه زي ده الكلام ده كلام فاضي، ده انا جربت بصراحه وشكلي هصدق كده ان هو ربنا عايزني ابقى كده، ده انا جربت وطلع عيني واتألمت وبقى عندي معاناه فيا عم خلاص مش هعمل كده تاني. ده بيكون من غير ما ياخد باله بيعمل حاجات موهوم بيها ان هو ده الاستحقاق، بيكون عايش في وهم الاستحقاق. فلانه لم يستحق الاستحقاق خلاص بيبقى عايش ألم أو عايش معاناة أو عايش ضغط نفسي. يبقى من علامات إن أنت عايش في وهم الاستحقاق، يعني بتطبق غلط بالبلدي كده، واللي أنت بتعمله ده ملوش علاقة بالاستحقاق، إنك تكون في ضغط أو في ستريس، في حاجة عاملة لك توتر ومعاناة أو ألم نفسي أو مشاعر سلبية. حلو كده؟ وخلي بالك انها نسبتها مختلفة. لو نسبة المشاعر السلبية عالية طول اليوم، لو محصلة اليوم المشاعر السلبية عالية، يبقى انت بالكتير بصورة كبيرة او بمعدل كبير انت في وهم الاستحقاق. لو حاجات حلوة وفجأة مشاعر سلبية بتطلع مرة واحدة من العمق تعمل ألم شديد، معناها برضو انك في وهم الاستحقاق بس بنسبة ابسط او اقل. التدمير الذاتي بقى معناه ايه؟ معناه انسان بيكون مش فاهم الاستحقاق الحقيقي وبيعمل الحاجات دي وهو مش منتبه بتدمر حصوله على الاشياء، وبالتالي تلاقيه قرب. بصوا، لو انا مثلا لو ده الهدف اللي انا عايزه، هو قرب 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 وهوب ملحقش يتهنى، ملحقش يفرح، عمل الحاجات دي بوظت الدنيا، وتلاقيه قام راجع للمشاعر اللي كانت قبل ما يحصل على الشيء ده. يعني هدي مثالين عشان يوضحوا الصورة. واحد النهاردة مثلا كان عاوز يشتغل في شركة معينة وبدأ يقدم وبيعمل السي في بتاعه وبيتحرك وبيعمل حاجات معينة، هو شايف ان انا كده بعمل اللي عليا،
وبعدين خلاص وبدأ يحصل تصفيات ويبقى خلاص في المراحل النهائية اللي هيتقبل فيها وهينجح، فجأة تلاقي كل حاجة لخبطت، إما الشركة تفلس أو إن هو لم يقبل ويحصل عكس اللي كان متوقعه فيتألم ويرجع تاني للمرحلة اللي قبل كده اللي هو كان عايش مش لاقي شغل أو عايش في حالة من الحالات السلبية المنتشرة. حلو؟ طيب المثال التاني بقى هدي على الحب أو على شريك الحياة. إنه ممكن واحد أو واحدة يبقى عايش في حالة من الحرمان، نفسه يحس حب حقيقي أو مشاعر حب جميلة مريحة رائعة، يقوم يلاقي شخص إما بقى شاب أو فتاة بحسب أنت إيه، وبعدين لما يلاقي الشخص ده يبدأ يحس معاه بمشاعر حلوة جدا، مشاعر جميلة جدا، ولأنه بيعمل حاجات تدمر، بنسميها بقى تدمير الذاتي، يقوم يعمل حاجات تبوظ الدنيا وتلاقي تك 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 وفجأة الموضوع باظ وتفركش أو وصل لمرحلة فيها يعني أشياء سلبية، وفي الآخر تلاقي المحصلة ليها أو ليه إن هو عايش نفس الحالة القديمة اللي هو قبل ما يتعرف فيها على شريك الحياة ده أو على الشخص ده، والحياة مستمرة بالحالة دي. بيكون بقى عنده أفكار بتخليه يعمل كده أو مواقف أو ظروف أو إلى آخره. المهم إن المحصلة اللي هو عايشها إن هي إيه؟ لازال نفسي ألاقي الحب اللي كنت عايزه أو ألاقي المشاعر اللي أنا كنت عايزها. أنا لأن الموضوع دسم والله أنا معاكم ومتابعكم وأشكركم من القلب اللي بيقولوا كلام رائع واللي بيبعتوا تعبيرات رائعة، بس أنا هركز بس عشان تبقى المعلومات دقيقة وواضحة، وبعدين في الأواخر هشارككم معايا في بعض الحاجات هنعملها مع بعض. عايزين بقى نكتب حاجة مهمة دلوقتي عشان نبقى فاهمين الاستحقاق عبارة عن إيه، ونعرف إيه الأخطاء اللي ممكن أكون أنا كإنسان بعملها بتعرقل الاستحقاق أو بتخليني في وهم الاستحقاق أو تفعل التدمير الذاتي. الاستحقاق عبارة عن يعني شيء مكون من 3 عوامل، معادلة يعني، خلينا أقولها ببساطة كده معادلة، أنا هحاول أبسط قدر الإمكان. هي معادلة اللي شايف إن البث بيقطع، البث لما أحفظه هتسمعه هيبقى أوضح إن شاء الله، أو لما ينزل يوتيوب هيبقى واضح بإذن الله. اللي عنده تقطيع ركز معايا بحسب فهمك الآن وهتلاقيه هينزل بعدين إن شاء الله على اليوتيوب. يبقى الاستحقاق معادلة، المعادلة قائمة على فعل، يعني حاجة أنت بتعملها، فعل، اكتب بقى في الورقة كده، فعل زائد سبب يساوي واقع. حلو، معادلة سهلة وبسيطة. فعل، الفعل ده أنا اللي بعمله، قد يكون فعل داخلي بالتفكير أو فعل داخلي بالانفعال والمشاعر والطاقة، أو فعل سلوك بالجسد بعمله، المهم إنه فعل أنا اللي بعمله خلاص، زائد سبب. السبب ده قد يكون واضح باين ماديا، وقد يكون مش واضح ولا باين زي ما بنسميه طاقيا، وهوضح أكتر بعد شوية. تساوي واقع، الواقع اللي انت عايشه أو اللي انت حاسه. فاكرين لما قلت لكم زمان إن الواقع هو وقوع ما في الداخل؟ هنعدل بقى الجملة النهاردة أو هنزود عليها يعني تفصيلة توضحها أكتر وتخليها أكثر سهولة. إن الواقع اللي أنت عايشه بيبين لك الاستحقاق بتاعك، عشان ما تبقاش خادع نفسك. اللي أنت عايشه الآن بكل تفاصيله هو استحقاقك. بيبدأ التدمير الذاتي لما أو وهم الاستحقاق لما أنا أبص على الواقع وأقول إيه ده؟ لا، أنا ما استحقش كده، أنا أستحق الأحسن، أنا أستحق الأفضل. هنا بداية الخدعة. هنا لو أنت بتعمل الحاجة دي، ده بداية الوقوع في خطأ هيزودك لمشاكل كتير وهتجرب حاجات كتير هتلخبط الدنيا. يبقى أول قاعدة هنستفيدها النهاردة أن اللي أنا فيه دلوقتي هو استحقاقي، وهو ده بالحرف بالتفصيل الدقيق استحقاقي. طيب يبقى أول حاجة هعملها إيه؟ هسأل نفسي بقى الاستحقاق ده حصل ليه؟ إيه اللي خلاه يحصل لي فبقيت مستحقه؟ فهبدأ أبحث إما في الفعل أو في الأسباب. عشان كده سميناها الاستحقاق معادلة فعل زائد أسباب يساوي واقع. وهكرر تاني، في حد كاتب لي الكلام مش واضح،
لو مش واضح او حاسس انه صعب، بطل بس الاسماء السلبيه دي، قول هو محتاج مخمخه، محتاج تكتكه، اسمع تاني بعد ما ينزل، اسمعه مره واتنين ومخمخ معاه واكتب معاه. خلاص كده. النقطه بس اللي انا كمان حاسس ان بعض الناس مش منتبهين ليها ومش واخدين بالهم منها، معنى كلمه استحقاق. هل معنى كلمه استحقاق معناها اللي المفروض يحصل لي، او هل معنى كلمة استحقاق الطبيعي اللي يحصل؟ يعني هديكم مثال. هل مثلا انا النهاردة جعان، فهل الاستحقاق ان يا حرام المفروض يكون بياكل، ده يستحق ياكل، ما يستحقش يبقى عايش متألم كده؟ لا، ده كده انا خرجت بره معنى الاستحقاق الحقيقي. خلاص كده. او النهاردة مثلا الاقي طفل صغير بيتألم ولا مش قادر ياكل ولا مش قادر يشرب، واقول يا حرام الطفل ده بريء وجميل ما يستحقش يعيش العيشة دي، برضو لا. عشان كده عايز اقول حاجة مهمة قوي. هل احنا كبشر عندنا وعي وادراك بكافة القوانين اللي في الكون؟ مستحيل. حلو. لا زال كل فترة العلم لما يتطور، يعني عاوزك بس تبقى عارف دايما كده ان العلم اللي احنا الان رغم الطفرات الظاهرية اللي حاصلة في الكون، العلم اللي عندنا لا يساوي 1 في المليون من العلم الحقيقي ده، حتى كمان النسبة دي كتير قوي كمان. وبالتالي كل مرة هنكتشف حاجات وهنعرف حاجات، فالوعي هيعلى وبالتالي الفهم والإدراك بتاعها هيعلى. يبقى هكرر بقى، لو انا لقيت طفل، وركزوا بالله عليكم عشان دي المداخل اللي بتوقعني وبتدمر استحقاقي وبتخليني افعل التدمير الذاتي. لما انا الاقي، بلاش طفل، اقول القاعدة واحطها في مثال، لما انا الاقي واقع انا فيه، اول ما اقول لا مش ده استحقاقي وانا استحق اعلى، انا بخرب الدنيا. لازم اكون مقر ان ده استحقاقي، حتى لو لسه مش فاهم هو ايه. اصلا لو انا اقريت عقليا ان ده استحقاقي، مخي مش هيهدى لغايه ما يطلع لي السبب اللي خلاني اقع في ده، هيعرفني ايه الفعل او ايه السبب المفروض اخده علشان اغير هذا الواقع. خلاص كده. لما انا الاقي طفل بقى، الطفل مسكين بريء بادراكي البشري المحدود، انا شايف ان هو ما يستحقش، لا، اول حاجه ابقى عارفها ان ده استحقاقه طالما ده الواقع اللي هو فيه، حتى لو انا ما كنتش فاهم. انا بتفرج النهاردة على دول فيها حروب او فيها معاناة، اول قاعدة لازم اقولها ان اللي بيحصل لاي انسان ده الاستحقاق بتاعه، حتى لو انا مش فاهم. يعني حتى كمان عشان بس المعلومة دي ما تلخبطكش عقليا، هديها لك بمعنى ديني يريحك. هو ربنا سبحانه وتعالى ممكن يظلم حد او يوقع في حد في ظلم؟ لا، ربنا حتى قال لنا وما ظلمهم الله ولكن كانوا انفسهم يظلمون. انا بقى ما بعرفش، لا، ليس عندي الوعي ولا الاطلاع الكامل لمعرفة كيفية إدارة الله في الكون، ولكن اول ما اكون مقر ان اللي بيحصل ده هو الاستحقاق، هستحق في التوقيت ده ان ابقى مجهز لمعرفة كيفية الادارة في الحتة البسيطة دي، فهتريحني وتطمني حتى ولو كان الكلام مش منطقي. يبقى اول حاجة بتوقع الناس، اكتب بقى، اول حاجة بتخليني في وهم الاستحقاق وبتفعل التدمير الذاتي، ان انا اظن خطأ ان اللي انا فيه ده مش استحقاقي، وان ده لا انا استحق احسن من كده. ده بداية الخدعة. خلاص. رقم 2، ان انا اقول ان انا الاستحقاق بتاعي جميل او الاستحقاق بتاعي رائع، وان انا المفروض استحقاقي اروع من كده، استحقاقي جميل جدا. هي القاعدة دي صحيحة وخطأ في نفس الوقت. بمعنى لو هي معتمدة على معنى الاستحقاق. لو انا خدت معنى الاستحقاق بمعنى المفروض يحصل لي وان انا كبشري المفروض اكون عايش ازاي، الاله الكون خالق الكون بحيث ان انت تستحق من كل شيء احسن شيء. ده الاستحقاق الشامل اللي ربنا خلق بيه القدر. دخلنا هنا في معنى مختلف شوية، ان في حاجة اسمها الاستحقاق الشامل او الاستحقاق العام، وفي حاجة اسمها الاستحقاق الخاص. الله عليك، شايفك بتبتسم اهو. الاستحقاق العام ان ربنا
كل البشر بلا استثناء يستحقوا ياخدوا أعلى حياة زوجية سعيدة، أعلى فلوس هم عايزينها، أعلى سعادة، أعلى وفرة، أعلى من كل شيء، أعلى شيء. ده الاستحقاق العام. أنا بقى وفق المعادلة اللي قلتها ممكن أعمل أفعال أخد بأسباب تخلي استحقاقي الخاص يخرج بره الاستحقاق العام. يبقى أنا هنا لازم أبحث أنا إيه اللي عملته، اللي هي من الآخر إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. يبقى أنا كده عملت حاجة، فلازم أبحث ليه استحقاقي الخاص بقى مختلف عن الاستحقاق العام. حلو؟ يبقى رقم 2 في استحقاق خاص وفي استحقاق عام. اللي أنا فيه دلوقتي حتى لو سلبي أنا استحقيته، يبقى ممكن يبقى استحقاقي سلبي أو إيجابي. حلو؟ إذا أنا لقيت الاستحقاق اللي أنا فيه يختلف عن الاستحقاق العام، يبقى في حاجات أنا عاملها، سأبحث في الفعل وفي السبب. رقم 3، احنا لسه بنتكلم في العوامل اللي تخليني الدنيا واضحة وبقت باينة قدامي. خلاص كده؟ مسميات الواقع بتاعك مسميات كتير مختلفة. اوعى، انتبه بالله عليك، اوعى اي مسمى منهم ينسيك ان ده استحقاق. يعني ممكن تسميه ابتلاء، ممكن تسميه نصيب، ممكن تسميه جزاء، ممكن تسميه ثواب، ممكن تسميه اي حاجة، المهم ان كله استحقاق برضو. لان بعض الناس لانهم مش مدركين قانون الاستحقاق يظن ان الابتلاء بيجي كده خارج بره قانون الاستحقاق. لا، قانون الاستحقاق خارج من اسم الله الحق، وربنا بيقضي بالحق، فأنت مستحق للواقع اللي انت فيه ايا كان الاسم اللي انت سميته. يبقى هتسميه، هعيد تاني بقى، هتسميه ابتلاء، هتسميه مصيبة، هتسميه جزاء، هتسميه ثواب، هتسميه عقاب، هتسميه فضل، هتسميه ايا كان الاسم، ده لا يمنع انه داخل تحت نطاق الاستحقاق. وابحث دايما انت عامل ايه. خلاص كده؟ في حد كاتب لي كارما، لا، طب انتبهوا كده، العمل والسبب، الكارما تحت ايه من دول؟ الكارما في السبب، ربنا حاطط من ضمن الاسباب حاجة اسمها كارما، وبالتالي لما انا اعمل عمل معين الكارما بتاعته بتجيلي، والكارما ممكن تكون ايجابية او سلبية. بس انتبهوا عشان انا متكلم عنها بالتفصيل في كورس علاقات، كارما علاقات، بس انا هقولها عشان الناس مش واخدين بالهم منها. في ناس فاكرين يقولك مثلا ايه، انا عندي كارما فقر مثلا، او انا عندي كارما، ودي سمعتها كتير قوي، وحتى كمان من بعض الزملاء. بالله عليكم يعني انا احييكم واشكركم على اجتهادكم، ولكن انا يعني انتبهوا بالله عليكم وتأكدوا بس من مصادر معلومات. الكارما لا تكون كارما الا لما تبقى فعل قصاد شخص. انا عملت حاجة في شخص سلبية فباخد الكارما بتاعتها، او عملت في شخص حاجة ايجابية، عملت له حاجة ايجابية فباخد الكارما بتاعتها. لما انا افكر افكار سلبية فاعيش الالم او اعيش المرض، دي مش كارما. ليه بقول القاعدة دي؟ لان الكارما مصيبتها انها لا يمكن تقف او تنتهي الا لما تعدل السلوك اللي انت عملته او تعمل عكسه. انا النهاردة اذيت بني ادم وخليته يتألم، فالكارما ان انا هكون متألم. طول ما هو بتألم انا متألم، طول ما هو متألم انا متألم. خد كورسات، خد تدريبات، غير افكارك، اعمل قناعاتك، ادرس الطاقة اللي في الكون، الكارما هتفضل حاصلة لغاية لما تعمل له حاجة ايجابية اللي هي الحسنة تشيل السيئة دي. الكارما اللي هي نتيجة الحسنات او السيئات في القرآن. حلو؟ لكن انا عندي افكار سلبية عن المرض وخايف من مرض، فانا كده استحقيت مرض. اوكي، لو انا غيرت افكاري هستحق شفاء، ملاش علاقة بالكارما خالص. فانتبهوا من الحتة دي بالله عليكم. احنا لسه في النقطة الثالثة، اللي بيحصل لك ايا كان مسماه ده لا يخرجه من نطاق الاستحقاق. النقطة رقم 4 بقى، انتبهوا بالله عليكم، ان الافعال اللي انا بعملها، انسى الاسباب دلوقتي هتكلم عنها بعد شوية، الافعال اللي بعملها، الافعال عبارة عن 3 محاور. فصلنا اكتر دلوقتي، كانت فعل زائد سبب يساوي واقع. الفعل بقى هنطلع منه 3 اسهم. حلو كده؟ اول حاجة فعل عن طريق العقل اللي هو الافكار، تاني حاجة فعل عن طريق النفس اللي هو المشاعر والطاقة والاحاسيس، تالت حاجة
فعل عن طريق الجسد اللي هو السلوكيات والاكشن بقى، ضربت، جريت، رحت، اللي هي الحاجات الحركيه الفيزيكال اللي بعملها بالجسد. يبقى دول 3 حاجات: فعل عقلي افكار او قناعات، فعل نفسي اللي هو مشاعر شهوه واحاسيس، فعل جسدي اللي هو سلوك اكشن. الفعل الجسدي ده اقل شيء فيهم، ده لا يتعدى 2-3%. الفعل الجسدي. النفس والعقل الاتنين محصلتهم تقريبا 97-98% من الاستحقاق، اللي هو العقل زائد النفس. ودي قلتها لكم في كورس قوة كلمة وتفكير وفي كورس التطبيقات، ان هو حتى انا سميتها سعي النفس وسعي الجسد. النفس بقى هفككه دلوقتي لحاجتين، اللي هو عقلي ومشاعري. خلاص كده؟ احنا لسه دلوقتي في النقطة رقم 4، ان انا الفعل عبارة عن 3: عقل ونفس يعني مشاعر، وجسد يعني حركة وسلوك. الانسان بقى اللي بيركز في تدريبات الاستحقاق بتاعه، او اللي خدها من بعض الناس او اللي سمع فيها كورسات وقاعد يركز لي على جانب السلوك بس، يعني من ضمن الحاجات اللي بتخليني عايز اخنق الاشخاص لما يبعتوا لي كده او لما يكون معايا في جلسة: يا دكتور انا عايز اعلي الاستحقاق بتاعي، فانا هعمل ايه يا قطة جميلة؟ هروح البس الدبلة بتاعة الفرح عشان اعلي استحقاقي واجيب ذبذبات الجواز، هروح اتفرج على الفساتين والبس فستان فرح، او اتفرج عليهم واروح اأجر او اشتري حتى فستان فرح عشان ابقى جبت ذبذباته، او بعض حبايبنا في الخليج اشبك مع طاقتهم. ده كله شغل في الجانب الجسدي، اللي هو مش هقدر اقول انه غلط، ولكن هو 2-3% بس من الاستحقاق. اللي بيعمل كده بتلاقيه بيعاني، والوقت مع بتاعه بيعدي، والدنيا عمالة تطول معاه. ومش انا عملت التدريبات والله، انا لقيت واحدة متجوزة قعدت معاها وشبكت مع طاقتها، وانا اشبك مع طاقتها، انا مش عارف ايه اشبك مع طاقتهم دي، بس ما علينا. وبالتالي انا كده جبت الذبذبات. لا يا حبيبي، ما جبتش الذبذبات، انت خدعت نفسك، انت دهنت نفسك من بره بالشكل الفيك الظاهري. عامل بالظبط، والله انا اسف في المثال ده بس هو مثال قوي، وانا بحب ادي الامثله القويه حتى لو كان شكلها مش برستيجي شويه او ما بتظبطش البرستيج. عامل زي واحد ما خدش دش بقاله 4 5 6 10 ايام، ريحته وحشه جدا معفنه، فالجسد ريحته وحشه والمشاعر وكل حاجه مش مظبطه، وما خدش شاور وجسمه مش نظيف، ولابس شيك وحاطط بيرفيوم ويقول لك انا بقيت النهارده نظيف. لا يا باشا، اي حد هيقرب منك بس هتلاقيه في الاخر على طول بقى في اخر القاعه، حتى لو قعدت تدهن الحاجات اللي بتيجي في الاعلانات. كل ده ظاهري فيك. ممكن لو حد شافك في الفيديو في صوره يقول انك واو، لكن في الحقيقه اللي يقرب منك شايف وحاسس ان في حاجه لسه مش نظيفه، لسه الريحه مش مظبوطه والجسد مش نظيف، انت ظبطت الحاجه الخارجيه بس. فانتبهوا بالله عليكم. وانا زي ما قلت لكم بقى بحب اشد الودن شويه عشان تبقى المعلومه واضحه، فانتبه من التدريبات او الامثله اللي بتتقال على موضوع الشكل الخارجي او الظاهري فقط او الكلام ده كله. برضو من ضمن هدي مثال تاني، بعض الناس مثلا يقول لك ايه، لا هو مثلا مرتبه بسيط ولسه ما جابش سياره، فتلاقيه بيقول لك ايه، لا انا استحقاقي ان انا ابقى قاعد في مواصلات رائعه، اركب تاكسي. وتلاقيه مثلا بيدمر 30 أو 40 أو ساعات 50% من مرتبه في مواصلات. هو كده عمال يلعب في الشكل الخارجي بس، أنا في التاكسي، أنا أستحق أركب التاكسي. لا يا حبيبي، أنت لو عايز تنفذ الاستحقاق صح، اركب مواصلة زحمة وكن فيها رايق مستمتع، أنت كده بتنفذ الجزء الأكبر من الاستحقاق. وكده الفلوس عندك عمالة تزيد لأنك عمال توفرها عشان تعرف تعمل مبلغ حلو في الجذب. الفلوس عندك بتزيد مش بتصرف، وبالتالي انت كده بتمخمخ صح وبتشتغل صح. حلو كده؟ عارفين انا قلت لكم قبل كده وهعيدها لان بعض الناس مش واخدين بالهم من الحتة دي. انا مهم ان ربنا امرني بالاحسان، ودي حتة مهمة جدا، وانا واعي
ان ربنا سبحانه وتعالى لانه امرني بالاحسان فهيرزقني اللي يخليني اعيش باحسن شيء. بس احسن شيء دي بحسب الواقع اللي انت فيه. يعني ما يجيش واحد النهارده مرتبه يدوب يخليه مثلا يعني لو قدر يركب مواصلات عامة يبقى معقول. هقول قاعدة هنا اكتبها بالراحة في جنب كده عشان تكون واضحة في ذهنك. الجانب بتاع المواصلات لا يصح بأي حال من الأحوال أن يتعدى 10% أيا كان من دخلك. وبالتالي أنا هشوف دخلي كام، 10% من دخلي هركب بيهم أحسن حاجة 10% دي. أنا كده جبت الاستحقاق للإحسان طاقيا مش ماديا. مش هروح أركب طيارة، لا، لأن الإحسان مرتبط بالواقع اللي انت فيه برضو. يعني أقدر أقول إن الإحسان اللي تعمله في حياتك في المواصلات يكون 10% من الواقع اللي انت عايشه، من الدخل اللي انت عايشه. أنا هشوف بقى دخلي كام النهاردة، وبال10% دي هعمل إيه؟ هقوم قايل أنا دلوقتي 10% دول مثلا 1000 جنيه. طيب 1000 جنيه في الشهر دول أو 1000 درهم، إيه أحسن حاجة 1000 جنيه أركبها؟ ممكن تقسم يا سيدي نص تاكسيات ونص مواصلات عامة، براحتك. ممكن أقول لأ، أنا هشير مع واحد صاحبي، ده الأحسن دلوقتي، إن حتى المبلغ بتاعي ما ينفعش حتى ناخد مواصلات عامة، بس هشير مع حد. اتصرف. المهم اعمل من وجهة نظرك أحسن حاجة 10%. طالما جبنا النسبة المئوية، خدوا المفاجأة التانية دي. السيارة بتاعتك ما ينفعش لو أنا هجيب سيارة وهدخل في قسط، ما ينفعش القسط بتاعها يتعدى 20% بأي حال من الأحوال. لو أنا داخل في سيارة القسط بتاعها معدي 20%، أنا كده طغيت على جوانب تانية كتير في حياتي، وأفعل استحقاق الفقر وأنا مش واخد بالي، وناس كتير مش متابعين الحتة دي. لو انت الآن في الموضوع ده، اعمل مانجمنت وظبط قدر الإمكان، ما تتضايقش وما تخنقش نفسك. كويس انك عرفت المعلومة. لكن انا بتكلم دلوقتي اللي لسه داخل على موضوع ان اجيب عربية. ما ينفعش. بعض الناس بشوفهم انا ببقى هتجنن، العربية داخل فيها قسط والقسط بتاعها 70 80 90% من مرتبه. ايه ده؟ الجانب العقلي هتصرف عليه ازاي؟ الجانب الجسدي هتصرف عليه ازاي؟ التزكية بتاعتك، الجانب الروحاني، كل ده، جانب الرحلات، جانب الترفيه، هتصرف على ده ازاي؟ الإنسان، انتبهوا بقى كده، هنخش بقى للنقطة رقم 5. الإنسان اللي ماشي في قوانين الاستحقاق الحقيقي هو اللي مرتبه داخل، مش مهم هو كام دلوقتي، مرتبه داخل بيقسمه علشان يشبع كل الجوانب بالإحسان المناسب لدخلي. يبقى أنا النهاردة هقسم المبلغ بتاعي النسبة اللي انت عايزها. المهم جانب انك تاخد كورسات او تشتري كتب متظبط، جانب انك تكون بتلبس لبس مناسب ليك متظبط، ما تأفورش قوي دلوقتي، جانب انك بتروح تتفسح وتروح مصيف او تخرج خروجه، تروح تعمل مساج، تعمل حاجة بتحبها، تشترك في نادي، الجانب الترفيهي يبقى متظبط بحسب المبلغ اللي هتطلعه احسن حاجة. جانب الجسد، هاكل اكل صحي، الاكل الصحي احيانا بيكون اغلى شويه، بحسب اللي انا اعمله، هلعب رياضه، هجيب مدرب، فهصرف على جسدي. يبقى انا ظبطت الجانب الروحاني. ما احيانا بعض الناس في الجانب الروحاني بالذات ممكن يكون محتاج منتور او حد يكون بيدربه ويظبط له الدنيا نفسيا وروحانيا، فانا عندي ده جاهز بحسب الوعي بتاعي وبحسب الحاله الماديه. الجانب بتاع المواصلات، الجانب بتاع التحويش، ودي حتة مهمة جدا، ان لازم يكون في شهريا جزء ولو 5% ولو 2%، ايا كانت النسبة براحتك، تكون جزء انا بحطه للادخار وللتطوير. خلاص كده؟ يبقى انا كده الجوانب بتاعتي كلها ماشية صح. انا كده فعلت الاستحقاق في اهم سعيين، سعي الطاقة او سعي الفكر، وسعي النفس وسعي الطاقة. حلو كده؟ ظبط بعد كده بقى اللي انت عايزه في الباقي جسديا. يبقى انت كده ماشي على ال3 محاور بتوع السعي. كده بقى الاستحقاق بتاعي عالي وبقى مستمتع. يعني مثلا ما يجيش حد يقول لي ايه،
اصل انا بصراحة مش هحس الاستحقاق الا لو اشتريت الحاجة الغالية دي. انت كده لسه طول ما انا من جوه متألم وشايف ان الحاجة دي هي اللي هتديني الاستحقاق، ده انت كده في الحالة النفسية مصيبة، انت كده بتعمل تدمير ذاتي. لا بالعكس بقى، انا عايزك تروح تشتري حاجة عادية الشعب كله بيستخدمها، بس انت مستمتع ورايق وحاسس الغنى. كده الاستحقاق بتاعك اعلى 1000 مرة ومستمتع ورايق. وانتبه بقى، مستمتع ورايق وعارف ان كل ده انا بظبط وهيختفي، هيتلاشى الفترة الجاية، فانا رايق، انا عايش مشاعر الغنى، مشاعر الروقان، مشاعر الاستمتاع. انتبهوا للقاعدة الخطيرة دي. كل يعني قلتها كذا مرة بس هعيدها عشان تبقى دي نقطة رقم 6، ان كل الاهداف اللي في الكون ايا كانت المحصلة بتاعتها مشاعر. هعيد تاني للي مش واخد باله منها وما يعرفش. كل الاهداف اللي في الكون المحصلة بتاعتها مشاعر. بمعنى انا عايز اجيب موبايل عشان اكون سعيد مستمتع رايق، انا عايز اجيب سيارة عشان تبقى مثلا غالية او حاجة واو او حاجة حلوة جدا عشان اكون مستمتع وسعيد، عايز اتجوز اكون مستمتع وسعيد، اخلف اكون مستمتع وسعيد، جسمي شيك اكون مستمتع وسعيد، شكلي حلو اكون مستمتع وسعيد. فالمحصلة في الاخر المشاعر. انتبهوا بقى، اياك ثم اياك ثم اياك تروح تعمل شيء مادي علشان تحس المشاعر وتتوهم ان ده استحقاق. يعني اياك تروح تأجر سيارة غالية وتركبها وتتصور بيها عشان تحس مشاعر الغنى، ده فيك وبيوقع. الاستحقاق الحقيقي اني اركب السيارة المناسبة لي الان واحس ان انا مالك الكون ومش فارق معايا اي حد، انا اتحرر من نظرات الناس، انا مستمتع باللي في ايدي. يوم ما تبقى مستمتع باللي في ايدك بتبدأ الاستحقاق الحقيقي. يوم ما تبدأ مستمتع بالمتاح، وانا عامل فيها الفيديو استمتع بالمتاح يأتيك غير المتاح، بتبدأ بجد الاستحقاق الحقيقي. حلو كده؟ دي كانت النقطة رقم 6. طب انتبهوا بقى، نقطة رقم 7 انا هحاول ابسطها قدر الامكان، هي تقيلة شوية، وطبعا لان ده بنتكلم في الاستحقاق فلازم يكون في معلومات تقيلة. اذا عايز بقى تاخد حاجات اعلى في الكون مهم عقلك يتطور وتبقى مستوعب المعلومة اللي جاية رغم انها تقيلة. فلو لقيتها تقيلة اسمع البث لما يتعاد تاني ان شاء الله. انواع التفكير، نقطة رقم 7 اللي هي انواع التفكير اللي الناس عايشين فيه. في ناس، اكتبها بس وراي كده وانا هشرحهم بعد ما اقولها. في ناس انتبهوا كده التفكير بتاعه بنسميه لينير او خطي. حلو كده؟ وفي ناس التفكير بتاعهم نون لينير او غير خطي او لا خطي. ترجمتها يعني هي بتترجم كده بس انا هشرحها هتفهمها لما اشرحها. التفكير بتاعهم غير خطي. حلو؟ نون لينير، هشرحهم بعد شوية. النوع الثالث من البشر بقى التفكير بتاعهم له لينير ولا نون لينير، هوائي عشوائي. وعايز اقول لكم دول معظم الناس للاسف، او معظم الناس لينير او هوائي. اللي بيجيب النون لينير ده هو اللي بيحقق طفرات في حياته، وهشرحها بعد شوية. يعني ايه لينير؟ يعني ان هو وهو ماشي في الاستحقاق هو فاكر ان الكون بيترتب زي الدومينو، تك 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 تك، فلازم اكون شايف كل حاجة قدامي لينير. لو حاجة مش باينة بتلخبط، لو حاجة مش واضحة بتلخبط، فاقوم واقف واحس كده ان في حاجة غلط. حلو كده؟ دول اللي هم ايه؟ تفكيرهم لينير. يعني مثلا انا النهاردة الترابيزة مش نظيفة، انا تفكيري لينير معناها ايه؟ ان انا اروح اجيب قماشة واجيب شوية صابون واقوم كابب عليها واقوم مسحها واقوم حاططها تنشف او بمروحة، فانا عامل خطوات مادية، ستيبس لينير، ماشية في خط مستقيم عشان اوصل للنتائج. خلاص كده؟ ده الناس اللي تفكيرهم لينير. الناس بقى اللي تفكيرهم نون لينير او مش خطي ممكن يكون بيتعامل باشياء واضحة واشياء مش واضحة، اشياء باينة واشياء مش باينة. بمعنى
هدي مثال يوضح اللينير والنون لينير مع بعض. انا النهارده نفترض مثلا ان انا ماسك الموبايل بتاعي، ووالدي في العمارة اللي جنبنا. انا مثلا في بيت، والدي في البيت اللي جنبي في مبنى تاني خالص، وقمت قايل كده انا عاوز ابعت رسالة لوالدي. اللي تفكيره لينير متسلسل منطقي مادي هيقول ده احمد هيجيب قلم وهيجيب ورقة وهيكتب الجواب او الرسالة لبابا، وهيشوف حد ياخد الرسالة، وهيمشي ينزل على السلم، هيروح عند بابا، هيخبط الباب، هيديله الرسالة. ده الانسان اللي تفكيره لينير. اللي تفكيره نون لينير بيستخدم التكنولوجيا والحاجات اللي قد تكون غير مرئية او حديثة، باني همسك الموبايل وافتح المسج وابعت سند، كليك راحت لبابا. اللي تفكيره لينير قاعد اذا انت عملت ايه؟ يقوم قايل له يا عم بعت رسالة. ازاي يا عم بعت رسالة؟ انت هتجنني، بعتها ازاي دي؟ هو تفكيره لينير. المشكلة بقى ان الانسان الذي لا يتدبر او لا يتفكر او بيمشي بالغيبة والنميمة او بياكل اكل غير صحي، بيبقى تفكيره دايما يا لينير يا هوائي. الهوائي بقى هقولها بعد شوية. الهوائي هو مش ماشي لا لينير ولا بمنطق. النون لينير هو ممكن يكون في طاقة، في واي فاي، في بلوتوث، اللي هي الاكتشافات اللي قد تكون غير مرئية دي. الهوائي يقوم لك ايه؟ ده جن، ده عفاريت، ده خزعبلات. هو مش فاهم ومش عارف يمنطقها لا لينير ولا نون لينير، يقوم لك جن، خزعبلات، ده ساحر، ده عاوز يقوم مخضوض ومرعوب وخايف. خلاص كده. المشكلة بقى ان الانسان لما يكون تفكيره لينير، لما بيسمع الناس اللي بيتكلموا عن الطاقة، والطاقة من اخطر الوسائل النون لينير، اللي هي ما ينفعش تمنطقها، ما ينفعش ترتبها لينير. فيقول لك يا عم ايه الكلام الفاضي ده؟ بقى انا مثلا هغمض عيني واعيش المشاعر فتبقى طاقتي ايجابية، يوم هوب الفلوس تجيلي. هو حتى بيفسرها لينير، يعني هو بيفسر ان انا هبقى قاعد كده واقول انا سعيد انا سعيد انا غني انا غني، فعقله متخيل بقى انه هيقوم الشباك مفتوح، لينير برضو تسلسل منطقي، وهوب تقوم الفلوس تتكب من الشباك. شايفين فيلم احمد حلمي قاعد بيقرا كتاب عقلك الباطن، التفكير بتاعه لينير، ومؤلف الفيلم طبعا ده اللينير دي مش معناها سبة او مش سبة، هي مرحلة وعي الانسان لو ما اتطورش هيفضل فيها طول حياته. قد يكون عنده 60 سنة و100 سنة بس لسه لينير. حلو كده. فتلاقيه قاعد كده بيقرا انا غني انا غني، تك الباب خبط، تك تك انا غني، تك تك ايه الفلوس دي، تك تك. تفكيره لينير، فاكر ان ده اللي هيحصل. وهم دول الناس اللي دايما بينتشروا بقى يقول لك الطاقة خزعبلات، المعرفش الجذب معرفش مين، هو تفكيره كده. الخطورة بقى ايه؟ لما احنا دخلنا الدين في الموضوع، وركزوا معايا في الحتة دي لانها مرتبطة بالاستحقاق وانواع التفكير. تلاقي واحد التفكير اللينير يا عم شايل ربنا من الموضوع لانه مش قادر يفهمها، ويقول لك لازم اعمل واشتغل وامشي بخطوات 1 2 3 4 عشان اجيب فلوس، واشتغل كل يوم واجري كل يوم. فالتفكيرهم لينير بيميل اكتر للالحاد، او انه يبعد على الجانب الروحاني لانه مش فاهمه، في حاجات مش واضحة. المشكلة بقى ان الناس اللي متدينين دخلوا في الجانب الهوائي، اللي هو ايه؟ يا عم ادعي ربنا وهيجيبها لك. طب هيجيبها ازاي؟ هو كده هتجيلك وخلاص، ومش ممنطقها ولا واخد باله من الاسباب. وهم دول اللي ممكن تلاقيهم قاعدين بقالهم سنوات عمالين يدعوا او عمالين يعملوا عبادات ويعملوا حاجات رائعة، ومستني كده الرزق يجيلي، مش مدرك ان ربنا حاطط اسباب. ودي بقى النقطة اللي قلتها في المعادلة، اللي هم الضلعين المعادلة، فعل زائد اسباب يساوي واقع. الاسباب بقى ان لازم ربنا سبحانه وتعالى ايا كان انت مين، حتى لو رسول ودعيت وعندك قمة اليقين، لابد ان يكون هناك اسباب علشان الاستحقاق يقع. الاسباب دي بقى نون لينير، يعني مش اي حد يعرف يشوفها، مش اي حد يعرف يعملها. هديكم مثال على كده. في آية في القرآن بتقول ايه؟ فأما من أعطى واتقى وصدق
لو ركزتوا كده هتلاقوا اعطى الفعل ده سلوك ايه؟ جسدي اهو، صح؟ احنا قسمنا الفعل 3 اقسام، سلوك جسدي. طيب واتقى، وبقى في حالة تقوى، ده بيشتغل على النفس دلوقتي، واللي بيتقي الله بيمنع النفس من الشهوات وبيمنع النفس من الغل والحقد وبيتحكم في مشاعره. استنى كده، ده في القرآن ربنا قال ايه؟ من المتقين وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين، اللي هم إيه بقى؟ الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس. الجزء الأكبر من التقوى مشاعري على فكرة، جزء خاص بالنفس. حلو؟ فأنا كده الجزء رقم 2 في الفعل النفسي اتظبط. أعطى واتقى وصدق، والتصديق عملية مرتبطة بالعقل والقناعات. يبقى أنا اشتغلت على ال3 جوانب بتوع الاستحقاق، ساعتها هستحق إيه؟ فسنيسره لليسرى. يبقى أنا جبت ال3 جوانب الرئيسية ففعلت الاستحقاق الحقيقي. المفاجأة بقى إن سعي الجسد إنفاق، يعني إخراج مش إدخال. وركزوا في الحتة دي كويس قوي، لأن من علامات الاستحقاق الحقيقي إن إخراجك في الجانب الجسدي يبقى أعلى من إدخالك. اللي بيقعد بقى يجيب لي عربية أو يجيب لي لبس شيك أو يعمل معرفش مين أو يشتري، ساعات بعض الناس تلاقيه حاجز في الطيران أعلى درجة البيزنس أو الفيرست كلاس وقاطم وسطه، قال إيه عشان أستحق؟ أنت بتولع في نفسك كده، أنت بتدمر الاستحقاق، أنت بتجيب الفقر من أسرع ما يمكن وأنت مش واخد بالك. لأن أنت علامات الاستحقاق إنك تبقى راكب في آخر مقعد في الطيارة في وسط الزحمة وأنت رايق مستمتع، وتلاقي ربنا يسر لك وقعدت بطريقة ما، إما في البيزنس أو فيرست، سهلة يسيرة، مش بكلكعة، مش بلود، مش بضغط. خلاص كده؟ النقطة المهمة بقى إن أنا التفكير بقى لما يبقى مش لينير، يعني بنسميه بقى نون لينير على فكرة. حتى في المونتاج مثال كمان يوضح الصورة. أنا بحاول أسرع كلامي بسرعة علشان الساعة ما تخلصش قبل ما أخلص، وزي ما قلت اسمع الفيديو تاني مرة واتنين لغاية ما تستوعبه. ويا سلام بقى لو مثلا شيرته أو شفت 2 من أصحابك قعدتوا تسمعوه مع بعض وكل واحد فيكم يقول للتاني هو فهم إيه، هتدركوا ساعتها كل واحد تفكيره عامل إزاي، وكل واحد فيكم تفكيره هيعلى مع الآخر. يعني من ضمن اللي بيخرجك من تفكير اللينير إلى النون لينير إنك تشارك المعلومات مع حد وتتناقش معاه، فعقلك بيكتسب حاجات تانية نون لينير. مثال بسيط، زمان لما كانوا بيمنتجوا، وانا بحب المونتاج، ومونتاج ده درس ولعبتي كمان، بحب العب فيه، يعني بستمتعه، من اعلى هواياتي. كانوا بيمنتجوا لينير، بمعنى كانوا بيجيبوا شريط الصوره، لو عايزين نقطع بنقوم جايبين المقص ونقص من هنا ونقص من هنا ونجيب الكادرين ونلزقهم بسلوتيب ونعديه بسرعه على كاميرا، فكده بقى حصل كات او حصل ديزولف مثلا مع بعض، داخلين في بعض ايا كان. ده اسمه مونتاج لينير اللي كان بيتم زمان. لما تم تسجيل الفيديوهات على الكمبيوتر وتفتح بقى الادوب بريمير او برامج المونتاج دي، اسمها برامج مونتاج نون لينير، لانك بتقعد تعمل حاجات اللي بره مش شايف انت عامل ايه، وتضغط ريندر يقوم هو شغال في البروسيسنج بتاعه، انت ما تعرفش ايه اللي حصل، هوب مخرج لك الحاجه زي ما انت عايز، انت ما شفتش ايه اللي تم. ده اسمه نون لينير. نون لينير يعني من حيث لا تحتسب، يعني في بروسيس بيتم ممكن تبقى مش عارفه بس انت واخد باسبابه. وهو ده الفئات اللي بيحققوا الاستحقاق العالي، اللي بيلعبوا على الحته بتاعه النون لينير دي، اللي هي بيعمل اشياء غيري مش واخد باله منها وبالتالي بتحقق. يعني هديكم مثال بسيط مثلا على الاستحقاق، ودي حته انا وعدتكم ان انا هعمل حلقه ان شاء الله عن الشغف وتحقيق الاهداف والرساله، بس انا فعلا كنت مزحوم الفتره اللي فاتت. خلاص الفتره الجايه باذن الرحمن ان شاء الله يا رب هبقى اكثر فراغا وهعمل حاجات اكتر بكتير ان شاء الله. موضوع الشغف مثلا، ممكن حد يبقى عايز يكتشف الشغف بتاعه ويكتشف شغفي، وانا عن نفسي قعدت مع ناس عملت جلسات كتير عشان يكتشف شغفه. الناس اللي تفكيره لينير فاكر بقى انه لما ياخد كورس وياخد 1 2 3 4 5 يقعد يعملهم ويقعد يجرب ويعمل المعادلات او التمارين او التدريبات 10 ايام 19 يوم 14 يوم هوب هيلاقي النتيجة. لا، لان في حاجات نون لينير شغالة يا جميل وانت مش واخد بالك، وهو ده الاستحقاق.
المفاجأة بقى ان لو انت بتغتاب حد، عندك غل تجاه حد، عندك حقد تجاه حد، مستحيل تلاقي شغفك. ايه علاقة ده بده؟ انت مش هتاخد بالك منها لو انت لينير. لان الشغف انا بعتبره مفتاح جنة الارض. ركزوا معايا في الحتة دي، ده من ضمن الاستحقاق الجنة على الارض. ان انا الاقي شغفي يعني هكسب جدا، هبقى عايش سعيد مستمتع، هبقى اللي انا عايزه بيحصل لي، والفلوس بتجيلي 500,000 ضعف احتياجي. ده اللي لقى شغفه. بيلعب وبيكسب، بينام وبيكسب، بيتفسح وبيكسب. ده اللي لقى شغفه. اللي ما لقاش شغفه بيطلع عين اللي خلفه ابو اللي جابه تيت، وبيدخل دايما اقل من اللي هو عايزه. حلو كده؟ من ضمن بقى الدراسات اللي انا عملتها ومتابعتي للبشر، لقيت انك لو عندك غل او حقد او غيبة او نميمة، عشان كده ركزت عليهم في معظم الفيديوهات اللي عملتها قبل كده في الفيديو، دول بيخلوا النفس عليها طاقة سلبية تخليك مستحيل تكتشف الشغف بتاعك مهما عملت من تمارين ومهما عملت من تدريبات. دي بقى اسمها نون لينير. اللي بيفكر لينير مش هياخد باله منها، مش هتركب معاه، مش هينتبه. اللي بيوعد ويخلف، فاكرين لما قلنا في كورس قوة كلمة وتفكير، اوعى توعد وعد الا لما تبقى عارف انك هتعمله وحاطط خطته. ولو الوعد كمان معناه ان انا الساعة كذا يا جماعة هعمل كذا، ما عرفتش يبقى بسرعة يا جماعة انا اسف مش هقدر اعمل دي، ده اسمه وعد. خلاص كده؟ لو انا هوعد ان انا يوم كذا هعمل كذا، او يوم كذا هعمل كذا، ويوم كذا ده جه وانا مش هعرف اعمله، يبقى بسرعة اتنصل من الوعد وافك طاقته واطلع اقول للناس انا اسف، المعذرة ان انا بتنصل من الوعد بتاعي عشان طاقته تتفك. لكن لو انت بتوعد توعد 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 وانت اصلا بتقول الكلام جزافا، ده بيخلي عقلك اللاواعي يتبرمج ان اللي انت بتقوله واللي بيدور في عقلك ملوش علاقة بالواقع، فدايما بيجذب لك العكس. وده من ضمن الحاجات النون لينير، مش هتعرف تركبها. لسه العلم الان مش هيعرف يفسرها لك بطريقة لينير مفصلة تكتيكية. الانسان اللينير بيفكر في خط طويل مستقيم. الانسان النون لينير حر، يفكر في شكل مربعات، دواير، مثلثات. معايا؟ وكلمة خط مستقيم معاه ان هو تك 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 بيوصل بسرعة طاقيا. هي خط مستقيم حتى ولو شكلها الفيزيكال مش مستقيم. يعني الكون كله، انتبهوا كده، الكون كله بيدور في دواير. ربنا قال كل في فلك يسبحون. ولكن وانت لو خدنا مثال على الكعبة، وانت بتطوف حوالين الكعبة الخط دايرة بس انت في خط مستقيم. افهمها بقى عشان تعرف الفرق بين اللينير والنون لينير. انت الان في الخط المستقيم اللي بيلف، اللي في شكل دايرة، وبالتالي انت الان ماشي نون لينير، مش شايفها مستقيمة قدامك وشايف كل الخطوات مرة واحدة. وده الفرق بين التخطيط القديم والتخطيط اللي جاي من الغرب، وحط خطة وحط الأهداف وشوف المعرفش مين، والتخطيط الحديث اللي مرتبط على الطاقة، تظبيط الطاقة والأفكار الأول. فأنت مش لازم تكون شايف كل الخطوات، بس بتعمل اللي متاح قدامك الآن. حلو؟ حتة كمان مهمة بقى عايز ألفت انتباه ليها عشان تبقى هي مسك الختام. بعض الناس فاكرين أن الاستحقاق جواز، أن الجواز استحقاق، أو إن الفلوس استحقاق، أو إن الجسم المثالي استحقاق. دول الناس اللينير يا جميل. فانتبه، الجواز مش استحقاق، ولا الفلوس، ولا الجسم الرشيق، ولا الكلام ده كله. الله، امال ايه؟ انتبهوا للأربع حالات دول. وعايز يبقى تفكيرك بقى أوسع عشان تنتبه في الحتة دي. 4 حالات. انت ممكن تعمل أفعال تجيب لك فلوس، أو تجيب لك جسم رشيق، أو تجيب لك جواز وتبقى عايش فيه تعيس. خلاص؟ الاتنين استحقاق. انك يجي لك فلوس تعيس دي حالة استحقاق، ودي بتبقى حالة أصعب وأألم. يعني اللي عنده فلوس والفلوس عامله له وجع وعنده رعب، ولا عنده ألم، ولا عنده معاناة مع عيلته، ولا عنده مشاكل نفسية وبيتألم ويترعب ويبقى عنده آلام بتوجعه من الماضي، ده ألمه أصعب من اللي ما عندوش فلوس وبيتألم. حلو؟
ففي حالة استحقاق اسمها خدت الماديات مع مشاعر سلبية. خدت الزوج مطلع عيني، خدت الزوجة مطلع عيني، خدت الأولاد ومطلعين عيني اللي خلفوني. دي حالة. الحالة التانية إن أنا ما خدتش ماديات وعايش تعيس. دي حالة استحقاق برضو، حالة كاملة. إن أنا ما عنديش ماديات وعايش تعيس، ودي ناس كتير عايشين فيها. الحالة رقم 3 إن أنا ما عنديش الماديات وعايش رايق ومستمتع. ده بداية الاستحقاق اللي إحنا عايزينه بقى، ده البداية. لسه ما عنديش الماديات بس عايش رايق مستمتع، حياتي جنة، مستمتع جدا، بنام وانا رايق، اللي عندي بستمتع بيه. حلو كده، بس لسه ما عنديش فلوس كتير، لسه ما عنديش الجواز، بس انا رايق ومستمتع، عايش الحب مع اللي حواليا، ما عنديش اي فقدان ولا فقر. دي الحالة رقم 3. اللي بيوصل لها وبيعملها بقى بينتقل اوتوماتيك للحالة رقم 4 لما بيعرف بقية القوانين، اللي هو يبقى عنده الجواز ومستمتع بيه، عنده الفلوس ومستمتع بيها جدا وعايش بيها جنة، عنده الجسم المثالي والشكل الجميل ومستمتع بيه. فاحنا عايزين الحالة الرابعة، مش عايزين لا الأولى ولا التانية ولا التالتة. فانتبه بالله عليك. وبالتالي بعض الناس يقول لك بقى انا عايز استحق الجواز، ويقعد يشتغلوا وهو مش واخد باله، بيعملوا التمارين وبيعملوا التدريبات وبيعملوا كذا، وهوب يقوموا جايبين الحالة اللي هي قلناها رقم 1، الزوج اللي يطلع عيني بعد كده. يعني هديكم مثال وركزوا معايا. الأنثى اللي عمالة تشتغل على الجسد، تظبط شعرها وتظبط الميك اب بتاعها وتطلع على السوشيال ميديا تبين أجزاء من جسمها الفتان المثير اللي ربنا جعله لنا زينة. حلو كده؟ فالناس كلها واو، ايه الجسد الرائع ده، ايه الشكل الجميل ده، ايه العيون، ايه الشفايف، الكلام اللي انتوا عارفينه الرائع ده. قولوا لي كده بقى بالله عليكم، فكروا لينير ونان لينير. لو فكرنا لينير يبقى هي هتستحق تتجوز بسرعة، صح؟ وهيجي لها جوازات رائعة جدا، والجوازات هتيجي من نفس التراك. ممكن يبقى حد عنده فلوس كتير، هي عندها جمال كتير، شكل خارجي كبير، فهتستحق جوازة فلوس كتير، عربيات، شهرة. اوكي، الاستحقاقين بقوا زي بعض. لكن هتتجوز حد شخصيته رائعة من جوه نضيف. هتتجوز حد بيغض البصر، هتتجوز حد بيكتفي بالزوجة اللي عنده وبيبقى مخلص ومؤتمن عليها. هي دي بقى اللي محتاجة شغل نون لينير، محتاجة شغل يتعامل في العمق، ما يبقاش ظاهر، بيتعامل في النفس من جوه، بيتعامل في أول فعلين أو أول محورين من محاور الفعل، اللي هو العقل والنفس قبل ما نعمل الجسد. وبالتالي يمكن نتكلم فيها لما ينزل كورس اختيار شريك الحياة، بتكلم بالتفصيل بقى عاملي في الحتة دي بالذات، لأن اكتشفت كمان في الجلسات اللي فاتت ناس كتير لما ياخدوا كورسات حتى على جذب شريك الحياة أو على الفلوس أو الكلام ده كله، مش بيشتغلوا لينير، وبيشتغلوا في المادة في الخارج بس مش في الداخل. فأنا كنت عايز أقول الحتة دي وأوضح لكم المعلومات دي، يا رب يبقى كل حياتكم جنة رائعة. اللي عنده أسئلة لما الفيديو ينزل يوتيوب هتعمل سبسكرايب وتحط أسئلتك تحت الفيديو، هجمع الأسئلة إن شاء الله وهطلع لايف تاني أجاوب على الأسئلة المتعلقة بهذه الحلقة. فلو أنت بتشوف الحلقة هتلاقي فيها ليها جزء تاني، هتلاقيه سميت بقى 1 شرطة 2، والجزء التاني هيبقى اسمه 2 شرطة 2. يبقى كده الحلقة اكتملت بأسئلتها بإذن الله. ربنا يجعل كل أيامكم سعادة وروعة واستحقاق رائع بجد من العمق. وحتة مهمة بقى كمان، لو المعلومات عندك تقيلة، ده من ضمن النون لينير، لما تشير الفيديو وحد يستوعبه ويشربه ويفهمه، لو وعيه مثلا بيفهم او عنده الوعي بتاعه في اللينير انه بيطبق معظم الناس اللي خدوا علمي النون لينير عندهم اعلى بكتير من العلمي، ما لم يكن ماشي ماديا قوي. اللي عنده بياخد معادلات وبراهين والكلام ده بيبقى النون لينير اعلى. حلو، يعني حته سريعه كده، الانسان اللي تفكيره اللينير بيشتغل بالدليل، لازم اشوف دليل مادي. الانسان اللي تفكيره النون لينير بيشتغل بالبرهان، بما ان واذا وتك تك تك يبقى كذا. اللي شغال بالبرهان ده
هو اللي بيعلي اعلى الاستحقاق وبيعيش الحياه بجد بمتعتها. فمن ضمن بقى النون لينير انك لو حد شيرت له الفيديو فشافه فاستفاد منه، انت اوتوماتيك بتعلى في الوعي علشان تكون مستفيد اعلى. يبقى رقم 1 لو عرفت شيره لاصحابك. رقم 2 شوفوا مرة واثنين وثلاثة واربعة واكتب ومخمخ فيه وسيبه 4-5 ايام اسبوع 2 وارجع شوفه تاني، هتلاقي الوعي بتاعك اكتمل. ورقم 3 شوف الاسئلة لما تنزل ان شاء الله، هحفظه حاضر واراكم بكل الحب. السلام عليكم.